ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبزل جناحيك أعتصمه إلى أن يعبر الإسم أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني وأجعل العرى على الذين يضطهدونني أرسل الله رحمة وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال اذنمتوا مضطربا أسنان أبناء البشار سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهفو اللهم ارتفع على السموات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحن نفسي حفروا قدام وجي حفرتين فسقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي أسبحوا وأرتلوا في تمجيدي استيكز يا مجدي استيكز أيها المزمار والكسارة أنا أستيكز مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتلوا لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوة وإلى السحاب عدلك اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض الليلويا يا الله إلهي إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشطاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ترأيت لك في الكدس لأرى قوتك وماجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم وداسم بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري وبدموعي أبله فراشي تعكرت من الغضاب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جامعة فعلي لأن الرب سمع صوت بكائي الرب لصلاتي قبيل التحقت نفسي وراءك ويمينك عضادتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يدي السيف ويكونون أنصب طل سعالي أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدون الليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليغزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون ليشرى وليرجع بالخزية سريعا الذين يقولون لي نعمان نعمان وليبتهجوا ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليقول في كل حين محب خلاصاك فليتعظم الرام أما أنا فمسكين وفقير اللهم معني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي الليلويا ما ساكنك محبوبة يا رب إله الكوان تشطاكم وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرب قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحاي لأن الغصفور وجدا له بيتان واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها مذابحك يا رب إله الكوات ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضع النموس ويسرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآله في صيونا أيها الرب إله الكوات استمع صلاة أنصر يا إله يعقوب وانظر أيها الإله ناصرنا وإطغع إلى وجه مسيحك لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكنا في مظال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدان ونعمتان الرب ليمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله الكوات طوبة للإنسان المتك العالي الليل الليل الساكن في عون العلي يستريحه في ظل إله السماء يكون يكون للرب وأنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل علي لأنه ينجيك من فخص من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار كلوف وعن يمينك رباوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجزات الخطاط تبصر لأنك أنت يا رب رجائي كعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربتين من مسكنك لأنه يوصي ملائكة بك ليعفزوك في سائر تركك وعلى أيديهم يحملونك لألا تعصروا بحجرين رجلك تقطى الأفعى وملك الحياة وملك الحياة وتصحق الأسد والتنين لأنه علي اتكل فأنجيه أصطره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة لأنك زه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه واريئي حلاص إن meaningless ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب ونصيب مراسي وكاسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت علي في أرض عزيزة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تطرب نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبور الحياة تملأني فرحا من أمام وجهي البهجة في يمينك إلى الإنكدى آه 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 آ وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإسم أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني وأجعل العرى على الذين يضطهدونني أرسل الله رحمة وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال اذنمت مضطربا أسنان أبناء البشار سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهفون اللهم ارتفع على السموات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحن نفسي حفروا قدام وجي حفرتين فسقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي أسبحوا وأرتلوا في تمجيدي استيقظ يا مجدي استيقظ أيها المزمار والكصاب بيعدلك اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض يا الله إلهي إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشطاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ترأيت لك في الكدس لأرى قوتك وماجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم وداسم بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري وبدموعي أبله فراشي تعكرت من الغضاب عيناي شاخت من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جامعة فعلي يا الإسل لأن الرب سمع صوت بكائي الرب لصلاتي قبيل التحقت نفسي وراءك ويمينك عضادتني أما الذين طلبوا نفسي لانهلاك فيدخلون إلى أسافل الآن ويدفعون إلى يدي السيف ويكونون أنصب طل السعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين وإنما بالظلم تسد الليلويا اللهم التفيت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليغزى وليغل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزية سريعا الذين يقولون لي نعمان نعمان وليبتهجوا ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محب خلاصا فليتعظم الرام أما أنا فمسكين وفقير وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحاي لأن الغصفور وجد له بيتان واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها مذابحك يا رب إله الكوات ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركوناك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضع النموس ويسرون من كوة إلى كوة يتجلى إله الآلهة في صيونا أيها الرب إله الكوات استمع صلاتي أنصت يا إلهي عقوبة وانظر أيها الإله ناصرنا واتغع إلى وجهي مسيحك لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألافين اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكنا في مظال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدان ونعمتان الرب ليمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله الكوات طوبة للإنسان المدك العالي الليلويا أساكن في عون العلي يستريح في ظلي إله السماء يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل علي لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمتين مقلقتين في وسط من كبي يزلل وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاع فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار كلوف وعان يمينك رباوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاط تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربتين من مسكنك لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائري تركك وعلى أيديم يحملونك لألا تُعصر بحجرين رجلك تأطى الأفعى وملك الحياة وملك الحياة وتصحك الأسد والدنين لأنه علي إتكل فأنجيه أسطره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنكزه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي أليلويا محبوب محبوب هو اسمك يا رب فهو طول النهار تلاوتي علمتني وصياك أفضل من أعدائي لأنها سابتة لي إلى الأبان أكثر من الذين يعلمونني فهمت لأن شهاداتك يا درسي أكثر من الشيوخ فهمت لأن طلبت وصياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحيد لأن ك وضعت لي نام موسى أن كلاماتك حلوة في حلقي أفضل من العسال والشهد في فمي من وصاياك تفطنت فلهذا أبغط كل طرك الظلم لأن ك وضعت لي نام ён موسى حلفت فأقمت على حفظ عدلك تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحينيك قولا تعهدات فمي باركها يا رب وأحكامك علمني نفسي في يديك كل حين ونا موساك لم أنسى أخفى الخطاط ليفخان ولم أضل عن وصاياك قرست شهادتك إلى الأباد لأنها بهجة قلبي عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأباد من أجل المكافأتي لمتجاوز الناموس أبغط ولناموسك أحببت لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت أبعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا يا إلهي عددني حسب قولك فأحيا ولا تخيبوا رجائي أعني فأخلصوا وأدرسوا في وصاياكا كل حين رزلت سائر الذين هادوا عن وصاياكا لأن فكرهم ظلمون عصاة حسبت سائر خطاط الأرض فلهذا أحببت شهادتك في كل حين سمر خوفك في لحمي لأن من أحكامك جزعت قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني كل عبدك كفيلا في الخير وقولي عدلك اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك إنه وقت يعمل فيه للرام لأنهم قد نقدون موسى لأجل هذا أحببت وصاياكا أفضل من الزهاب والقوهر ولأجل هذا بإزائي كل وصاياكا تقومت وكل طريق من الظلم أبغط المجدولك يا محب البشار انظر الى مزلتي وانكزني فاني لم انسى نموسى احكم لي في دعواي ونجني من اجل احكامك احيني بعيد هو الخلاص عن الخطى لانهم لم يطلبوا حقوقك رأفتك كسيرة جدا يا رب حساب احكامك احيني كسيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني وعن شهاداتك لم اجنحوا رأيت الذين لا يفهمون فاكتبتوا لانهم لأقوالك لم يقفزوا انظر يا رب فاني احببت وصياك برحمتك يا رب احيني بدءوا كلامك حق والى الابان كل احكام عدلا الرؤساء اضطهدوني بلا سبب من اقوالك جزع قلبي ابتهجوا انا بكلاما كمن وجد غنائم كثيرة ابغط الظلم ورزلته اما نموسك فاحببته سبع مرات في النهار سبحتك على احكام عدلاي فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمي وليس لهم شكون توقعت خلاصك يا رب ووصياك احببتها حفظت نفسي شهادتي واحببتها جدا حفظت وصياك وشهادتك وكل تركي امامك يا رب فليت نتوسلي كدامك يا رب كقولك فهمني فلتدخل تلبطي الى حضرتك يا رب كلمتك احييني تفيد شفتي الصبح اذا معلمتني حقوقك لساني ينطق بأقوالك لأن جميعا وصياك عادلا لتكون يدك لتخلصني لأني اشتايت وصياك اشتقت الى خلاصك يا رب ونمسك وتلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فاني وصياك لم انسى اااااااااااا Elon ارحمني يا الله عظيمي رحمتك ومثني قسرة رفتك تم وصياك تغسني كثيرا من اسمي ومن خطيتي تطهرني لأني عارف باسمي وخطيتي أمامي في كل حين لك وحدك أخطط والشر قدامك صنعت لكي تتبرر في أكوالك وتغلب إذا حكمت لأنها أنا بالاسم حبلبي وبالخطايا وبالخطايا ولا تدني أمي لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامة حكمتك ومستراتها تنضح علي بزوفاك فأطهر تغسني فبيض أكثر من السلج تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عزامي المنصحك اسريف وجاك عن خطيائي وإمحو كل أسامي قلبا نقيا اخليك فيي يا الله وروحا مستقيما جدده في أحشائي لا تطرحني من كدام وجيك وروحك الكدوس لا تنزعه مني امنحني بهجة خلاصة وروح مدبر عددني فأعلم الأسماترك والمنافقون إليك يرجعون نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي فيبتهج لساني بعدلك يا رب افتح شفتي لينطق فمي بتزبيحك لأنك لو أصرت الزبيحة لكنت الآن أعطي ولكنك لا تصر بالمحركات فالزبيحة لله قوح منصحك القلب المنكذر والمتواد على يرزله الله أنعم يا رب بمصرتك على سهيونا ولتبنى أصوار أور شليم حنائز تصر بزبائح العدل كربانا ومحركات حنائز يقربونا على مذبحك التقديم أم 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 ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر